السلام عليكم. امبارح كنت بتمشى انا وواحد صاحبي في الشارع فشوفنا خناقه، قلنا نقف نتفرج كده يعني نشوف ايه اللي بيحصل. فلقينا ولد بيقول للتاني ايه، انت عارف انا مين؟ ده انا عرباوي، ده انا ممكن ابهدلك. وبداوا ايه، يبداوا سب البعض يعني والكلام ده كله. فقلنا ايه يا عم احنا نمشي ملهاش لازمه. المهم طلعت بيتنا بشغل التلفزيون لقيت ايه، الوحده العربيه، عنوان كده في النشره الوحده العربيه، وليد بوليك مجلس التعاون العربي والخليجي، فاسم عربي والتاني عملوا لنا عرباوي. فانا قلت احنا ما نعرف بقى مين العرب دول اساسا، واحنا اساسا عمالين نقول احنا عرب ولا نسمح بمش عارف ايه وعاداتنا وتقاليدنا. طب لما نعرف هم مين العرب اساسا. قعدت ادور كده على النت ووصلت انه كلمه عرب اساسا بتطلق على سكان الصحاري، يعني الناس اللي قاعده في الصحراء، اللي عايشين في الصحور او الصحاري، يعني المكان اللي ما فيهوش ميه خالص، ده بيطلق عليه كلمه عربي. تمام. جم منين بقى ده الاسم؟ جم منين؟ نيجي نقول سيدنا نوح زي ما خدنا زمان في كتاب الدين كده او في حصه الدين في المدرسه لما كان في دين والحمد لله، ان كان في نبي اسمه سيدنا نوح. سيدنا نوح ده كانوا قاعدين في صحراء، وكان الراجل ده كان بيبني سفينه في وسط الصحراء. فالناس قوم بيقول له انت ايه يعني انت بتبني سفينه في الصحراء؟ قال لهم اه. هتؤمنوا بيا وتركبوا معايا السفينه ولا لا؟ طبعا اغلبيه قومه ما امنش، واللي امن معاه ركب معاه السفينه هو وثلاثه من ولاده. تمام. وخد من كل الحيوانات ذكر وانثى. حصل الطوفان والارض غرقت. طيب لو نفتكر برضو في نفس واحنا في ابتدائي خدنا ان في الجغرافيا ان زمان العالم القديم كان قاره واحده اسمها بانجيا، وبعدين اتقسم الى قارتين، وبعدين بقى 7 قارات وده الشكل الحالي. فلما نربط التاريخ بالدين نلاقي ان الموضوع ماشي في تسلسل زمني مع بعضه. تمام. وصلنا دلوقتي ان سيدنا نوح ركب السفينه معاه كل من امن به من قومه والثلاثه ابنائه. طبعا في ابن رابع قال انا هأوى الى الجبل، او انا يعني هسكن الجبل، ما مش هيمسني طوفان. بس طبعا هلك هو واللي معاه يعني. فكان مين ابناء سيدنا نوح اللي ركبوا معاه السفينه؟ سام، حام، يافس. تمام قوي. دول الثلاث ابناء منه، كل واحد منهم نزل في ارض واتخذها قوم ليه. يعني مثلا سام نزل في شبه الجزيره العربيه. شبه الجزيره العربيه اللي هي حاليا على الخريطه اللي هي اليمن والسعوديه، زمان كانت حته واحده يعني او دوله واحده، اللي هي اليمن والسعوديه. اللي على البحر على طول هي اليمن، هي اللي عندها ميناء عدن يعني. فنزل سام هناك. سام خلف إرم. طبعا كلنا سمعنا عن كلمة إرم، إرم ذات العماد، يعني التي لم يخلق مثلها في البلاد. طبعا سمعنا أعتقد عن الموضوع ده برضو في الدين زمان. إرم جاب عاد وثمود. عاد وثمود دول أحفاد سام اللي هو ابن سيدنا نوح. الناس دول كانوا بيتكلموا اللغة العربية. جم هنا بقى المؤرخين قسموا العرب بعدهم لثلاث أقسام أو ثلاث مجموعات. أول حاجة كان اسمهم عرب البائدة. مين هم عرب البائدة؟ هنتكلم عنهم. كان في عرب بائدة وعرب عاربة وعرب مستعربة، هنعرفهم بالترتيب دلوقتي ويعني ايه كل واحدة فيهم. نيجي العرب البائدة. مين هم عرب البائدة؟ اللي هو كان قوم عاد وثمود وقوم جرهم وقوم العماليق وقوم جديس وطلسم. دول كانوا عرب البائدة. هلك منهم عاد وثمود زي ما احنا عارفين، واهلكنا عاد وثمود واهلك عاد وثمود طبعا الى اخر الايه. بس هنتكلم ايه، اهلك قوم عاد وثمود. مين لو ناخد بس بالنا كده من حاجات بسيطه خالص، مين النبي اللي ارسل فيه قوم عاد وثمود؟ كان هود، كان نبي الله هود. خلصنا من الموضوع دوت. اهلك قوم عاد وثمود. جو بعديهم بقى ومعاهم جرهم، جديس، العماليق، كل الحاجات دي. الناس دي برضو هلكوا، اللي هم عرب البائده، عشان كده سموا بائده اللي هو ابيدوا. بس ابيدوا بايه؟ فعل عوامل طبيعيه، براكين، زلازل. طبعا ليه حصل الكلام دوت؟ عشان الجغرافيا بتاعت الارض زمان لما كنا بتتغير. ان كانت الاول حصل الطوفان بتاعت بانجا، فيما بعدها بقرون وسنين حصل مشاكل في تضاريس الارض، فبدا ان هم يهلكوا بسبب العوامل الطبيعيه. وكمان هم كانوا على مكان على حافه نهر او على حافه بحر يعني، فكان في عوامل طبيعيه جامده فهلكوا. اللي اتبقى منهم اتبقى زي ما عادتنا احنا كمصريين او عرب او ايا كان بنعمل، احنا لازم اعيش مع اهلي. انا لما هتجوز هبني الدور اللي فوقينا علشان اعيش مع اهلي، او اروح الخليج اقعد 10 سنين وارجع تاني لمصر. مش عارف اللي بيرجعنا بس بنرجع. نفس الكلام حصل مع واحد اسمه يعرب بن قحطان. مين يعرب بن قحطان ده؟ واحد كان قاعد في بابل. بابل دي العراق دلوقتي يعني او العراق.
ورجع تاني على فين؟ على اليمن. طيب ايه علاقة يعرو بن قحطان بحوار احنا نسافر الخليج ونرجع؟ مين هو اساسا يعرو بن قحطان دوت؟ يعرو بن قحطان ده ابن سيدنا هود اللي ارسل لقوم عاد وثمود. يعني هو رجع مكان ابوه عايش او كان جده عايش. هو يعرو بن قحطان ابن هود، فكان رجع لمكان ما كان جده عايش. ساعتها الراجل ده ما كانش بيتكلم لغه عربيه اساسا، كان بيتكلم لغه اسمها السريانيه، ودي كانت لغه اهل بابل. فاستقر هناك هو والقوم بتوعه وبداوا يتعلموا العربيه. تمام. واتعلموا اللغه العربيه من اهل جرهم ومن الناس القبائل اللي كانت باقيه من عرب الباقي ده، وتعايشوا مع بعضيهم وبقوا امه واحده. جم بعديها بسنين جاء سيدنا ابراهيم. سيدنا ابراهيم ما كانش عربي، عشان في ناس بتعتقد ان سيدنا ابراهيم كان اصله عربي. لا، سيدنا ابراهيم حتى لما بنبحث عنه في المعجم في ثانويه عامه يقول لك ابحث في المعجم عن كلمه كذا، ابراهيم اسم علم اعجمي، يعني اسم غير عربي يعني. فجاء سيدنا ابراهيم راح برضو انتقل لشبه الجزيره العربيه اللي برضو بنقول ايه اليمن والمنطقه بتاعت السعوديه وكده. راح انتقل هناك وجاب ابنه سيدنا اسماعيل. سيدنا اسماعيل كبر هناك وتعلم اللغه العربيه لما اتجوز من قبيله جرهم. جوز واحده من قبيله جرهم فعلموه اللغه العربيه وبقى يتكلم بالعربيه، وخلف ابنه عدنان. سيدنا اسماعيل وسيدنا عدنان وذريتهم دول اتسموا بعرب المستعربه. طب ليه سموا بعرب مستعربه؟ لان هم ما كانوش عرب، يعني ما كانوش من نسب يعرب بن قحطان، وجم انتقلوا للجزيره العربيه واستعربوا. زي مثلا اقول لك انا ايه، انا مصري رحت امريكا خدت الطباعه الامريكيه فيقول لك الواد ده اتامرك وجه، يعني ده اللي بنقوله كده بالبلد. فهم برضو استعربوا، اسمهم عرب المستعربه. تمام. عاش عرب المستعربه وجم بعديهم ايه، امتدوا في شبه الجزيره العربيه، بداوا يترحلوا يعني او يمشوا ويسكنوا بقيه الجزيره العربيه، وسميوا بعرب المستعربه. واللي جاء منهم الرسول صلى الله عليه وسلم. عشان يقول لك العرب المستعربه او العرب العدنانيون اللي هو جايين من سيدنا عدنان ابن سيدنا اسماعيل. تمام. ازاي بقى انتشر العرب بقوا في العالم كله؟ لما جاء الرسول صلى الله عليه وسلم وانتشر الاسلام بدا الناس ديت تروح معاه كل الغزوات اللي بتفتحها الاسلاميه. هنا بدا العرب ينتشروا. اتمنى ان اكون وصلت معلومه مفيده. تنسوش اللايك والشير. كان معاكم يامن جمال من بيج اي جي بزنس. تنسوش سبسكرايب للشانل بتاعتنا على اليوتيوب والشير عشان الفيديو يوصل. اشوفكم ان شاء الله في حلقات تانية جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.